حلقه جديده من تيتشر ستوك النهارده مع ضيف مميز جدا. ازيك يا دكتور؟ عامل ايه؟ ازيك يا باشمهندس؟ عامل ايه؟ اديني احساسك اصلا اول يوم عملت فيه كده. وكان موضوع مش سهل زي ما الناس فاكره وتحديدا كان من والدي. طول ما انت محسن حياه الشخص اللي قدامك الخارجيه هتاثر عليه جدا جدا في شغله، وهم شغلانتهم الدراسه دلوقتي. فلو تقدر انت كمدرس توصل للنقطه دي يبقى حلو قوي. اكتر مشكله بتواجه الطالب في الثانويه العامه طول السنه ان هو بيحكم على نفسه من الامتحانات الشامله. عليكم السلام. اهلا وسهلا. حبيبي والله في بودكاست انا مش هينفع الحلقه بتاعت ان شاء الله انا كده فاضي. الحلقه اللي جايه والله انا نكست، انا قاعد بره بسخن بقالي نص ساعه مستنيكوا تخلصوا، انا قاعد على طول. انا مش عايز اعمل شو، انا عايز افرح فعلا. فرح الطالب اللي قفل ده، هي كانت طالبه وقفلت وتفرح باباها ومامتها ونكسب بيها حاجه تانية. وفعلا جالي الحصه اللي بعدها بالاشعه، وكانت لحظه مؤثره جدا ان هو مديني الاشعه وانا باصص في الاشعه ودي كانت اهم نقطه في الترانزيشن اللي حصل له، ان هو صريح وبدا يقول ان انا عندي مشكله. هو الرصيد، انت سايب رصيد عندهم ولا مش سايب رصيد عشان يقدروا يعملوا كده؟ عشان ده يكمل معاك بالظبط. وانا بصراحه نفسي يفضل مكمل معايا، ولا انتوا تستاهلوا بصراحه. فيعني ربنا يكرم الناس كلها باذن الله ويوصلوا لحلمهم.